شحال هادي من زمان بعيد، قبل ما يكون الانسان كيعرف يكتب او يدون، كان كيسول نفسه واحد السؤال كبير: شكون حنا؟ وعلاش كتوقع لينا هاد المشاكل؟ وعلاش من بعد العاصفة كيرجع كلشي كيبرق؟ الحياة في جوهرها ماشي خط مستقيم. الحياة عبارة عن امواج، مرة كتطلع ومرة كتهبط، مرة كتضحك لينا الدنيا ومرة كتجرب فينا القوة ديالنا والصبر ديالنا. وهذه في الأصل هي أقدم فلسفة خلقها الإنسان. قبل الكتب وقبل العلم كانت الحكايات والأساطير هي المدرسة اللي كتعلم الإنسان كيفاش يفهم الحياة. اليوم غادي نهضروا على هاد الطريق الطويل اللي كيبدا من المشاكل والمعاناة وكيكمل حتى القوة الروحية، حماية الطاقة، تجارب الواقع والأساطير اللي ولات مرآة ديال الإنسان. اولا الفلسفه ديال الحياه، كيفاش كتولد الحكمه من الفوضى. الحياه كتعلمنا واحد الدرس بسيط ولكن عميق: ما كاين حتى ظلام اللي ما كيولدش الضوء. ناخذ واحد المثال من الطبيعه. فاش الغابه كتوقع فيها شي حريق، فهي كتدمر في ديك اللحظه، ولكن من بعد ما كتمر واحد السنوات طويله كتولي اقوى من قبل. البحر كيدير تسونامي، ولكن من بعد كيتنقى وكيرجع صالح للحياة، كيرجع متوازن. البركان كينفجر، ولكن الرماد ديالو كيخصب الأرض وكيعطي محاصيل أفضل. ايوا نشوفوا الإنسان فاش كيتألم من الخيانة، من بعد كيتعلم يختار الناس بذكاء. وفاش كيسقط المشروع ديالو، من بعد كيتعلم كيفاش يبني واحد آخر أقوى. الانسان فاش كيمرض، من بعد كيرجع مقدر الصحة والنعمة ديال الحياة. فهنا كنتعلموا ان الحكمة اللي كتجمع ما بين الانسان والطبيعة هي ان المشاكل ماشي عدو، ولكن المشاكل هي المعلم ديالنا. فخصنا نعرفوا ان ماشي كل ضربة جات باش تكسرك، بعض المرات كتجي باش توقفك من الطريق الغلط، باش تبدل الاتجاه وباش تشوف اشياء ما كنتيش غادي تشوفها. ثانيا المشاكل اللي كيجيو يقدروا يفتحوا لك بيبان الخير. خليني نعطيك مثال من الواقع باش نفهموا اكثر هذه الفكره. مثلا شخص خسر كل شيء، بحال انسان كان خدام في واحد الشركه، كان مستقر عايش حياته وداير حياته كلها على هذا المنصب. في نهار واحد جاتو رساله بان الشركه سدات، بالتالي سقوط. هذا كيمثل سقوط، يعني طرف الخبز ديالو ما بقاش عنده استقرار مادي. ولكن من بعد شهور بدا كيخدم بوحدو، فتح مشروع صغير وكبرو، ودابا ولا كيعيش افضل حياة. ايوا السؤال: واش كان غادي يبدا المشروع ديالو الا ما طاحش في الاول؟ ربما لا. فالخسارة اللي بدات بحزن سالت بنجاح. نعطيو مثال اخر: العلاقه مثلا اللي سالات. مثلا واحد السيده دازت بزاف في واحد العلاقه زوجيه وتجرحات، ولكن هاد الالم خلاها تفهم انها تعرف القيمه ديالها ودير حدود جديده. ومن بعد لقات العلاقه الصحيحه اللي تستاهلها. بدون التجربه الاولى ما كانتش غادي توصل للثانيه. ثالثا الطبيعة والتعليم الخفي. علاش الكوارث جزء من الجمال؟ رسالة الطبيعة واضحة: الدمار جزء من إعادة التكوين. بلا حرائق الغابة كتشيخ، كتحجر، كتولي ضعيفة. بلا فيضانات الأرض كتنشف. بلا الرياح الأشجار كتطيح بسهولة، لأنها ما تعوداتش على التوازن. نفس الشي عند الإنسان، بلا مشاكل كتولي شخص ضعيف. بلا معاناة ما كتعلمش الرحمة. بلا سقوط ما كتعلمش تقوم. وبلا فقدان ما كتعلمش القيمة اللي عندك. رابعا طاقة الإنسان، كيفاش نحميها ونقويوها. الإنسان عنده طاقة داخلية كتبان في الكلام، في الحركة، في العينين. وهاد الطاقة كتأثر عليها بزاف ديال الحوايج، بحال الناس السامين كيهزو منك بلا ما يعطيوك. الضغوط النفسية كتفرغ بطارية الروح. والتفكير الزائد
كي ياكل من الطاقة بلا ما يحل أي مشاكل. والمقارنات اللي كتخليك ناسي قوتك وقدرات ديالك. ايوا كيفاش تحمي الطاقة ديالك؟ اولا اختار الناس اللي كيضيفوا ماشي اللي كيشفطوا وكيمصوا منك. ماشي كل واحد خصك تعطيه قلبك وقتك ولا اسرارك. وثانيا خصك تقاطع الضوضاء النفسية بلا سبب. كنفكروا في كل شيء، وقف شوية. ثالثا تنفس. التنفس هو اسهل دواء كيعاود يفعل الدماغ. ورابعا دير حدود. لا لا هي شكل من اشكال العلاج. خامسا راقب الاحاسيس ديالك. اي حاجه كتستنزفك ولا كتمسك عندها ثمن كبير على المدى البعيد. سادسا كن صريح مع راسك. انا محتاج نبدل، انا محتاج نوقف، انا محتاج نهرب من هذا الجو. هاد الصراحه هي بدايه الشفاء. خامسا تجارب. كيفاش كتحول الحكمة؟ تجربة ماشي غير لحظة كنعيشوها، تجربة هي درس. كل تجربة عندها 3 المستويات. الألم هو البداية، هو الشرارة اللي كتوقفك. والفوضى كتولي ضايع مشوش، كتسول راسك بزاف ديال الحوايج وبزاف ديال الأسئلة. وعندنا الفهم هي اللحظة اللي كترجع فيها وكتقول شوف اش تعلمت. هاد المستوى الثالث هو اللي كيبني الإنسان. سادسا تأثير الحياة على الأساطير. علاش القصص الشعبية كتحكي نفس الشيء في كل العالم؟ دابا ندوزو للجزء العميق. كيفاش المشاكل والمعاناة والبحث عن القوة دخلت الأساطير. الإنسان ملي ما كانش عنده فلسفة ولا علم كان كيشرح الحياة بالقصص. والأسطورة ديال طائر الفينيكس اللي كيموت من رماد وكيزيد يتولد بحال الإنسان من بعد الألم. أسطورة الشجرة المقدسة رمز القوة والنمو من بعد المواسم القاسية. أسطورة القمر اللي كيختفي وكيعود يرجع بحال طاقة الإنسان. حكاية الذئب في الثقافة الأمازيغية رمز الحماية والقوة وسط الخوف. والحكايات الشعبية المغربية بحال ولد العفريت وعين الفرس عمرهم ما كانوا قصص. هادو دروس في الحياة الشخصية: الفقدان، الخوف، القوة، الرغبة والطموح. الإنسان في العالم كامل من اليابان للمغرب كيسول نفس الأسئلة: علاش كنطيحو وعلاش كنرجعو نقومو؟ والجواب جا في شكل قصة طويلة كتعكس روح ديال الإنسان. سابعا الخلاصة. الطريق ماشي مستقيم، والطاقة ديالك هي السلاح ديالك. فلسفة الحياة كتقول لنا ما تهربش من الألم، تعلم منه. ما تخافش من الفوضى، راه منها كتخرج الحكمة. وما تحقرش على التجارب، راه هي اللي كتحولك من نسخة ضعيفة لنسخة قوية. وفي الأخير كل هاد الشيء كيلتقي في مكان واحد: القلب ديال الإنسان. من الألم كتولد الأساطير، ومن الخوف تزاد الخيال، من الصدمات خرجت القصص اللي باقيين كنسمعوها حتى لدابا. والإنسان اللي كيسافر في هذا الطريق كيدخل ضايع ولكن كيسالي حكيم.